زين، هسه احنا سولفنا على الشعر وسولفنا النصائح اللي تقدمها للشباب الشعراء. اريدك تسمعنا، نرجع للشعر، تسمعنا في شيء جميل وانا حجاوبك بشعر جدا جميل للشاعر الكبير والمدرسة الشعرية الفذه كاظم اسماعيل قاطع. الله. فراح اترك المساحة لك. ما اعرف، انا من اسمع كاظم اسماعيل قاطع مجرد ما اسمع عليه يعني مدرسه شعرية. اي طبعا مدرسه كبيرة. اتمنى من الشعراء يعني او الشباب اللي تكون عندهم موهبة شعرية جدا جميلة ان يستفادون من عنده. يعني الصراحة يدرون زملائي يعني داخل وخارج الاستوديو يدرون بي احب الشعر. نعم. وحاولت اكتب لكن الصراحة ما قدرت. وان شاء الله بمرور الوقت والايام القادمة راح اتعلم واقدر اكيد يعني وبوجود شعراء كبار مثلكم يعلمون وينصحون الشباب، ان شاء الله كل الشباب يتعلمون ويوصلون مرحلة جدا مهمة. لكن خلينا نسمع من عندك. اسمعك قصيدة، طبعا هي ما قاريها ابد، هي ايضا من قصة حقيقية مريت بيها. تقول شو متغير قالوا لي وصبت دمعاتي، وشو صاير قاسي بصحبانك، وشو ما تسأل صاير عنهم، وانت اللي كانت قبلك تطلع تتلقى الجايك بيبانك، حتى دموعك مو ذي جني اللي كنت تصبهن لو مر الشر بعدوانك، انت اللي كان اسلوبك واحد ويا الجافاك وخوانك، وانت اللي كانت روحك تفرح مو لحزانك مو لفراحك، ولما تحزن مو لحزانك، مو هذا انت شو متغير. جاوبت ودمعاتي بعيني ايه متغير مو هذا انا، هذا البعض الناس تريده يصير اطول من خلق لسانه، وهذا الحسب كل شي حسابه وصار الما مر بحسبانه، وهذا اللي راده ومنه دموعه وانطى عيونه وجافوه ونكره احسانه، وهذا اللي رد ودمع بعينه وجرحه بكفه وبوجهه مبين خذلانه، اي متغير مو هذا انا. شاعر كاظم اسماعيل قاطع يقول متت وياي من اول تريد تعيش من تالي، قتلتك تشاصرت مثلي وتريد تصير كالتالي، احسك ظل يرافقني ويكثر من تجي الظلمة، يصير خيول وحشية وتطاردني، اروح الوين رحت لكل مكان وسيفك قبالي، اروح الوين الا اشلع جذر قلبي وشرايين واجمع نار واحرق كل شيء من بالي، اروح الوين احس ظلك يرافقني، احسك ظل يرافقني، يكبر من تجي الظلمة ويصير خيول وحشية تطاردني، اروح الوين رحت لكل مكان وسيفك قبالي، اروح الوين شكثر من بحر ذبيت بي روحي لقيتك عجر في تابوت برالي وعلي الصيح، ظنيت العشق ورقة رسالة وتاهت ويا الريح، الله. وانا خنجر دفنته وغلفه الزنجار، ظليت العشق ورقة رسالة وتاهت ويا الريح، ما دريت الريح تاخذها الرسالة من قبرك السهران وتدليك العنوان، الله. وتردك علي ردود غيمة وريح، يا شارع يلمني بليل ما ظل بيت من سوالفك خالي، كل قطرة مطر صخلة على راس الطيح، احسك ساجية بلا ماي تتبعني، امشي وهي تتبعني، التف عالدرب تلتف علي تصير حية حيل تلزعني، خذت سمها بوريدي والبدت بالبستان، صرت ويا الشجرة شجر، نص الدفن جفن نص الجسم دفن بالقاع باقي من يدي حصان، نص الجسم دفن بالقاع والباقي من يدي حصان، وسموني بوقتها شجرة النسيان، ولم ثارين ما مشتوم ثارين حلمان. الله. حلمان. طبعا هاي الشاعر كاظم اسماعيل قاطع كتبها حسب ما ذكر، هو يقول هاي كتبها من حلم خاص به. صح. طبعا عنده بيت جدا جميل بها يقول احسك ظل يرافقني يضحكني ويبكيني يسكتني ويحكيني. الله. يعني هنا شاعر كاظم اسماعيل قاطع يستخدم هذه المفردات الجميلة. الصراحة يعني كلمات جدا كبيرة.